وجهك كأنه عجينه ما مختمره. قعدي. اي روح مالك علاقة. اقعدي. اقول لك محمد رمضان من باس ايدك، تعرفين محمد رمضان؟ شو اسمه محمد رمضان؟ لو زرطان. محمد رمضان من باس ايدك خطيه صار تسمم عنده بالمعدة. اي ماني جرثومة. لا مو جرثومة، من السحوره مالتك بالورد. اقعدي. تلبس محابسك عدل، لابسن على الموضة. شلون لازم تعرفين بالمحابس سحاره. لا على الموضة لابسه هنا. تعرفين شنو هذا؟ شنو هذا؟ هذا ضد الرصاص، هسه اللي يضربني طلقه هيك تروح الطلقة. ها صدق. وهذا مال محبة. صدق. وهذا يراجعني الشكوى واحدة ضعيفة سمنها اللي تراجعني، بس اسوي لها هيك تسمن. قعدي. قعدي. يعني هسه اذا اضربك ما يجيك راشدي معدل. تضربين منو؟ اضرب حضرتك. تضربين بعد عمك انا. غير هسه اصيح لك عمامي كلهم اخليه يجي يجي يجي. قال عمام. زين ليش ما تصيح الشياطين مالاتك؟ ليش عمام؟ الشياطين مالتي ما اريد اصخرها عليه، عشان هاي اعمال مو زينة، انا اشتغل بس الاعمال الزينة.